السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير السيد رحماني. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مساء الخير، بونسوار، أزول فلاون، أزول في الموند، أهلا وسهلا بالجميع. على غير المعتاد، دونك كاين تسريع نتاع لي لايف لأن الأحداث تتسارع والوضع يوما عن يوم يزداد خطورة من ناحية كل الأهوال اللي ربما تواجه الشعب الجزائري مع الأزمة الاقتصادية الخانقة اللي حيكون السبب نتاعها سوء تسيير هذه العصبة المتسلطة على الحكم في الجزائر. مساء الخير monsieur Rahmani. مساء الخير. Il y a eu la marche des avocats aujourd'hui qui ont manifesté donc partout et au sein même des tribunaux, le tribunal de Sidi Mohamed surtout. Et ils ont leur revendication, c'était surtout libérer la justice. أولا كما يقولوا أي مبادرة أو أي تصعيد فهو يعتبر دواء وشفاء للجزائر. يعني فيليسيتاسيون للمحامين لأنه التعبئة تاع المحامين الخطرة هذه والشعارات اللي داولوها المحامين شعارات جد مهمة. ماذا بيا نمد الرأي تاعي ونترجم الشعارات هذه فيما معناه. لما يعود سلك المحامين اللي هما رجال قانون ورجال عدالة في وسط محكمة سيدي محمد يطالبوا باستقلال القضاء، في وسط محكمة سيدي محمد وفي الولايات الأخرى ثاني اللي ظهروا فيها يطالبوا بالحرية، يطالبوا بالاستقلال، يطالبوا بالمرحلة الانتقالية، يطالبوا بتحرير سجناء الرأي. هذا أمر جد خطير لأنه هنا كاين اعتراف ضمني للحقوقيين باللي الجزائر ما زالت مستعمرة وتحت عصبة غير قانونية. هذا نداء صارخ واعتراف صارخ من رجال القانون بأن الجزائر ليست دولة قانون وما فيهاش قانون. هذه تعتبر ثورة قانونية وثورة ضد القضاة وضد حكم القايد صالح وزغماطي وبن صالح وبدوي وضد الاستعمار المتسلط على الجزائر. يعني فيليسيتاسيون للمحامين، وماذا بنا المحامين لأنهم هما رجال القانون، هما اللي دافعوا عن الحقوق، منهم كذلك كثير من الحقوقيين. ماذا بنا التعبئة نتاعهم ما تهبطش، وأنه كل التظاهرات نتاعهم تكون على أساس الثورة الشعبية كما يسميوها الحراك، تكون على أساس الحراك وليست على أساس مطالب شخصية أو مطالب فرع مهني معين في الجزائر. برافو برافو برافو، فيليسيتاسيون. وكذلك التحدي نتاعهم لأنهم رفعوا الشعار الأمازيغي في وسط المحكمة. برافو للمحامين، برافو للمحامين. رجعنا الأمل باللي كاينة طبقة في سلك القضاء في الجزائر، لأن المحامين يعتبروا كذلك من ضمن سلك القضاء. Donc les avocats sont aussi une partie prenante et une partie très importante de ce qu'on appelle le corps de la justice en Algérie. Dans ces cas-là, bravo aux avocats, bravo, bravo, bravo. Et malheur aux magistrats corrompus et aux magistrats qui, jusqu'à présent, n'appliquent pas la loi et appliquent des directives d'un analphabète trilingue. Monsieur Rahmani, le Zarmati a dit des partis mal intentionnés travaillent dans l'ombre contre l'élection présidentielle. Qu'est-ce que vous pensez de ça? Qui travaille dans l'ombre? Tout le monde dit la vérité en face. D'abord, الشعب كامل ضد الانتخابات، ما كانش واحد قاعد يخدم في الخفاء. احنا جبهة قوى الحياة نخدموا في العلن، نشطاء سياسيين كثير يخدموا في العلن، ورانا في يوتيوب، رانا في الفيسبوك، رانا ان بو بارتو. علاش؟ لانه ما عندناش بلاطوهات تيلي كيما نتاع الدوله، ما عندناش امكانيات الدوله، لكن عندنا الروح الوطنيه اللي ما عندوش ضغماطي وما عندوش القايد صالح وما عندوش بن صالح وما عندوش بدوي. احنا جزائريين اقوياء بالمبادئ نتاعنا، هما حركه اقوياء بالاعوان نتاعهم من الدول الغربيه ومن دول الخليج وبالامكانيات اللي سلبوها من الشعب الجزائري، لكن احنا اقوياء بالمبادئ الثوريه نتاعنا. Monsieur Rahmani, si le corps des avocats se réunit avec les étudiants, plus la sortie du vendredi, chaque Yom Jum'a,
c'est plus qu'un تصعيد, هذا تصعيد. ça sera un tsunami humain. صار تصعيد ممنهج ومنظم، لأنه يكون الحقوقيين ورجال المحاماة يتاخذوا على عاتقهم أنهم ينظموا الشارع وأنهم يمثلوا الشارع. وهذا كان المطلب نتاعنا في بداية الحراك، أنه لو كور دي افوكا كري او نيفو دي ولايا دي انستانس دو ريبريزونطاسيون دو بوبل. في الحالة هذه نأمنوا على الثورة الشعبية هذه، وباللي رايحين لدولة القانون ودولة العدالة قبل الدولة السياسية والانتخابات والرئاسية ولا الانتخابات المحلية ولا البرلمانية. نروحوا لدولة القانون، دولة العدالة. ماذا بينا ينحيوا علينا هم كبير، لكن المحامين تاخذوا على عاتقهم أنهم ينظموا الثورة الشعبية ويقودوها هما. Si se lie avec la prochaine... les syndicats, s'il se lie avec les syndicats, ils seront encore de plus en plus forts. Syndicats, plus avocats, donc justice, plus étudiants, plus chefs. انتصرت الثورة على شرط أنه المحامين يشكلوا لجان ولائية ولجنة وطنية تقود الثورة. C'est-à-dire que la recette est simple, mais ils arrivent jamais. Ils commencent toujours bien, parce que شفنا في le début تاع الحراك, c'était les avocats, ils sortaient, les étudiants, chab, et après ça s'est dispersé. Après ils les ont minés, دخلوا في وسطهم الخبثاء والخونة كما العادة باش يكسروا الموفمون تاع المحامين. لكن الموفمون تاع المحامين عاود انتج ربما قيادات جديدة. هذا واش استوحينا احنا من الشعارات هذه، انه عاود تمنهج وعاود تهيكل طريقة احسن من اللي كان عليها في البداية. Donc monsieur Rahmani, donc on peut espérer qu'il y a un nouveau souffle pour le Hirak. On espère. وهذا c'est un nouveau souffle، لأنهم هادو يعتبروا من ضمن الكفاءات الوطنية. هذا واش طالبوا الشباب، مرحلة انتقالية، كفاءات وطنية وتسقط دولة الجنرالات ويسقط القايد صالح. سؤال ماشي رحماني، قال لك معلومات تقول أن السبب الحقيقي لاعتقال جبار مهنا أنه كان يقوم بتحركات للإطاحة بالخائن. هل أنتم مطلعون على شيء ما؟ ما كانش منها. جبار مهنا الاعتقال نتاعو ما عنده حتى معنى من الناحية القانونية، لأن الاعتقال نتاعو حسب ما راهم يقولوا ناس القضاء العسكري اللي هو الطراء الفاحش بطريقة غير شرعية. هذه تهمة أول من يلبسها في الجيش الوطني الشعبي خاين الأركان قايد صالح. لكن احنا الناس هادو احنا واش طالبين؟ لكان شرعوهم على الملأ، ماذا بينا نسمعوا جبار مهنا كي تشارعوه، لأنه جبار مهنا موش قضية سهلة يا بقرة الأركان. جبار مهنا يعتبر ورقة من ورقات العشرية السوداء، والناس اللي يعرفوني ويعرفوه على بالهم مش قاعد نهضر. ورقة جد خطيرة، ورقة تاريخية للعشرية السوداء. Justement, puisqu'on a fait la justice, M. Rahmani, ما رأيكم بإطلاق سراح عمار زوخ؟ اش راح نقول لكم؟ Les prochains vont suivre alors. ما في دولة حاكمينها الكلاب، طلقوا كانيش. Donc, Monsieur Rahmani, le CRA que vous allez annoncer à partir du 1er novembre. Imaginons que le CRA, Inch'Allah, ça va être un succès, et qui va se lier avec tout ce qui se passe en Algérie, c'est-à-dire les avocats, les chefs, les étudiants. En fait, avec tout ça, tout ce mélange, toute cette association, avocats, étudiants, chefs, plus le CRA, on peut qu'espérer une réussite du... بطبيعة الحال، يعني في الحالة هذه راح يتشكل قطب سياسي. Un nouveau pôle politique va naître pour affronter cette bande qui dirige l'Algérie, cette bande coloniale qui dirige l'Algérie. هذا العصبة، لأنه le CRA c'est le comité، donc اللجنة الثورية الجزائرية مفتوح لكل الطاقات الثورية، محامين، نقابيين، نشطاء سياسيين، مفتوح للجميع
Exactement. Monsieur Rahman, et aussi aujourd'hui, il y a eu une manifestation à la PN. À l'Assemblée française. l'Assemblée française. Et donc, les Algériens sur place ont bien stipulé, ont bien dit que les généraux, c'est des voleurs et Macron est complice. Bah, ça veut dire que le peuple algérien, les Algériens de l'étranger, les Algériens de l'intérieur, tous les Algériens ont compris que le gouvernement Macron et Macron, en tant que patron d'exécutif, président de la République française, il est complice de la mafia qui dirige l'Algérie. Maintenant, tout est clair, c'est clair et net. Il n'y a plus d'équivoque, on ne peut plus targiverser. Oui. Et donc, la solution la plus rapide, on va dire, parce que d'ici janvier, vous avez dit qu'il va y avoir une crise économique, il n'y a plus grand-chose en change. Hein. Qu'est-ce qu'il reste? Il reste à peine 12 mois. L'Algérie va tenir 12 mois, à peu près. Même pas ça. On ne peut pas prédire 12 mois, 6 mois ou 9 mois. Ce qui est sûr, pas au-delà de 12 mois, et la situation économique et sociale va se dégrader très rapidement. Et on arrivera à une situation catastrophique sur le plan économique. Le FMI l'a dit, la Banque mondiale l'a dit, les spécialistes le disent, les agences de notation à l'international le disent. Ça, c'est clair. Et beaucoup de sociétés qui sont censées avoir des investissements en Algérie ont commencé à travailler avec prudence. D'ailleurs, j'ai une information et de sources sûres que les firmes pharmaceutiques étrangères refusent de signer les contrats. C'est normal. Et comme les firmes pharmaceutiques en Algérie sont tenues par les enfants et les généraux, il paraît que les généraux ou les généraux, classe. Allah يزيدهم هبال فوق هبال. Donc les firmes, donc il risque d'y avoir de grosses pénuries. Pénurie de médicaments. Déjà qu'il y a une grosse pénurie, mais là ça va être vraiment énorme. Hein. شوف يا مدام لازم الشعب الجزائري يفهم الشركات هذه الأجنبية ما تخاطرش بالسمعة نتاعها وما تخاطرش بالأموال نتاعها في نظام سياسي فاسد أو في نظام سياسي غير مستقر. احنا عندنا أزمة سياسية ومعركة سياسية لازم نقودوها ولازم نقوموا بها ولازم ننتصروا فيها على هذه الطغمة الاستعمارية باش نقضيو على الاستعمار نهائيا من الجزائر ونقضيو على الأذناب نتاعو الأيادي نتاعو والرجلين نتاعو والعينين نتاعو والودنين نتاعو نقضيو على كل الحواس نتاع الاستعمار في الجزائر بإقامة دولة القانون. لما يستقر الوضع السياسي تقدر الجزائر تأمل أنها تفوت الأزمة بالكفاءات الوطنية بلا ما يتأثر المجتمع في الجزائر. لكن في الوضع الحالي مع هذا الناس لكن ما شكلناش قوة سياسية من أجل تسوية الأزمة السياسية ما كانش حل. رايحين نروحوا للأزمة الاقتصادية الاجتماعية الخانقة وهذه راهي تساعد الخاين صالح والناس اللي معاه والعصبة المتسلطة على الجزائر من وراء القايد صالح واصحابه. Mais M. Rahmani, elle a quand même cette Issaba, elle a quand même une fin parce qu'ils ne sont pas jeunes, ils risquent de mourir du jour au lendemain. D'ailleurs, بداو يموتوا. non عندها ليزيريتي تاعها عندها الورثة تاعها لأن العصبة هذه هي منظومة هي نظام مهيكل مستعمر الجزائر منذ 58 تهيكل باش يستعمر الجزائر باش يحول الثورة الأصلية باش يقضي على المجاهدين باش يفاصي الشهداء باش يفاصي رموز الثورة الحقيقيين وجابوا لنا ناس خونة وحركة حطوهم في الصدارة قضاوا على المنظومة التربوية في الجزائر قضاوا على الشباب الجزائري قضاوا على الطلاب الجامعيين قضاوا على الأخلاق قضاوا حتى على العلاقات اللي كانت تربط أفراد المجتمع ببعضها حتى في وسط الأسرة الواحدة حطموا العلاقات نتاع الأسرة في حد ذاتها وأكبر سلاح استعملوه دمروا به الجزائر هي المنظومة البوتفليقية. لكن بوتفليقة ما كانش وحده كان توفيق مساندو كان العماري مساندو كان النزار مساندو هما اللي جابوا المصيبة هذه لأنهم هما مصايب جابوا مصيبة قضات عليهم وقضات علينا معاهم. Il doit être jugé sur place publique. Tout le monde doit être jugé en public علنا أمام الشعب وماشي من أجل طيح المورال للارمي ولا سرق فيلا لا يتحاسب على كلش.
يتحاسبوا حتى على المدارس اللي عاد ما تقدرش تقري الاولاد، يتحاسبوا حتى على الاستاذ اللي عاد ما يقدرش يدير الدور نتاعو، يتحاسبوا على الطبيب اللي عاد ما عندوش امكانيات باه يداوي الناس، يتحاسبوا على الفرملي اللي عاد ما قادرش يعيش باش يقوم بالمهام نتاعو، يتحاسبوا على الشوفير تاع البيس اللي البيس تاعو ديما اون بان وما عادش يقدر الوظائف نتاعو، يتحاسبوا على كلش، على الحمير اللي طلعوهم، على المياه البغال نتاع الشكاره اللي نصبوهم، على البرلمانيين نتاع الشطاحات والحفافات اللي حطوهم، يتحاسبوا على كلش. سرقت مليون ماهيش حاجه صعيبه، بصح دمرت جينيراسيون. ها هو الخطر وين صرا، هاي الجريمه الحقيقيه، تدمير المجتمع والهياكل تاعو. صبت 20 دقيقه شتاء في تليلات اون سيتي جديده كونسترويت ان 2015 فاضت، تقول عندنا في منطقه تروبيكال. ها هو على واحد تشارعوا، ما تشارعليش انا على جريمه وزوج، شارع على الجرائم الحقيقيه، لا دروغ، الكاشيات، هادو بكل. لانه كاين واحد قال لك بنتي وبزاف دراري عندهم اضطراب التوحد راهم مرميين في الدار وحنا رانا محروقين عليهم. سي نورمال، عاد الانسان يشوف في ولادو قراو في الجامعه كملوا الجامعه قاعدين معاه في الدار، كل ما يعطيهش باه يشري الدخان ما عندوش باه يشريه، كل ما يعطيهش باه يشري باسكيت ما عندوش باه يشريه، كي الطفل كي الطفله، يحب يزوج بنته ما يقدرش، يحب يزوج بنو ما يقدرش. عندنا شباب عاد يلحق سن نتاع 40 سنه مازال ما تزوجش، مازال ما عندوش، ما شايفش طريق كاع، ما على بالوش كاع واش كاين. ناس في الربعينات مازالت عايشه عند والديها، مي سي با نورمال. في بلاد تبومبي في الغاز والبترول والفوسفات والحديد سي با نورمال. لكن لما ننظروا للامر في حقيقته، كي تجيب لي انت حمار يسير، هذا هو النتيجه، هذه هي النتيجه. وكذلك النتيجه، قائد الاركان حمار، ابعد اللي يجي يطيح معنويات الجيش على سبيل المثال. لكن اكبر سبه في وجه الجيش الوطني الشعبي اللي 80% منه شباب، تواجد القايد صالح على راس الاركان والجنرالات اللي معاه، الحطب اللي معاه، او الحطب على خوه، او بالكربون 14 ما تعطيهمش تالمو قدم. كاين واحد قال لك خمجوا كلمه الجنرال، كاين واحد قال لك خمجوا كلمه الجنرال، طيحوا لا قدرها كاع. ديجا ولات مقرونه باليمونطاسيون جينيرال، ما بقاش مقرونه بالجيش، لانه واحد حاكم الزيت، واحد حاكم السكر، واحد حاكم الدواء، واحد الشكاير، واحد البلاستيك، واحد القواطع، شو ولات جينيرال اليمونطاسيون جينيرال بكل سوبر ماركت. Ça, c'est bien dit. D'ailleurs, monsieur Rahman, il y a le sans exactement. Quand on voit l'armée étrangère, c'est-à-dire l'armée militaire des États-Unis, on voit leurs généraux, ils sont nickel. Parce qu'on voit qu'ils font du sport, qu'ils s'entretiennent, qu'ils ne mangent pas comme... Et quand on voit nos généraux, ils ont tous une bedaine. Moi, je ne comprends pas. Nos généraux, ils ressemblent aux généraux de l'Amérique latine des années 60. جدورة، مي جدورة اون بليس جاهلين ماشي قاريين. يعرفوا يحسبوا، يعرفوا يسرقوا، وي يحسبوا دوك يسرقوا، يعرفوا يحقروا، يعرفوا يسيطروا على الشعب، وكون غير جات منهم هما بإعاز من سيادهم اللي حاكمين فيهم. ما تظنوش ايها الشعب الجزائري انهم جنرالات احرار، جنرالات خونه خبثاء ويخدموا في الاستعمار، خدام عند الاستعمار. كاين واحد سيد رحماني من قبل يعاود في السؤال تاعو، قال لك سيد رحماني ما هو دور تنسيقيه للحراك، وهل تكون لها حمله تسويقيه لتعريف بها داخل وخارج البلاد؟ يهضر على السياره. بالطبع ماهيش حمله تسويقيه، لانه موش منتوج للمبيعات في الاسواق. لو سياره سي اللجنه الثوريه الجزائريه. ما معناه؟ لو كوميتي ريفوليسيونير الجيريان هو على نفس الوزن نتاع الكرويه اللي داروه ابطال ثوره نوفمبر قبل 1 نوفمبر. هو من اجل انه ينسق وينظم ويستقطب كل
الكفاءات وكل الثوار اللي عندهم نية حقيقية من أجل استقلال الجزائر وإقامة دولة القانون، باش تكون عندنا قطب سياسي يعلن في الخارج ويمثل الثورة الشعبية ويقوم بتسيير الثورة الشعبية إن الشعب احتضنه ووافق على كل توجيهاته. هاو الدور نتاعها. ما عندهاش دور انتخابي، ما عندهاش دور زعامة، ما عندهاش دور رئاسي، ما عندهاش دور ترأس، ما عندهاش دور أنها تشارك في انتخابات. عندها دور تشكيل قطب سياسي، un pôle politique pour affronter cette mafia scélérate qui dirige l'Algérie. D'ailleurs, M. Rahmani, les questions qu'on revoit, c'est les gens vraiment se posent la question, c'est quoi la solution? C'est quoi la solution? Donnez-nous, voilà, c'est souvent la question qui revient. Les gens sont inquiets, chef de Zaïri très inquiet de l'avenir du pays. La solution, elle est simple. Elle est très simple. Fédérez-vous autour du CRA, que toutes les compétences nationales rejoignent le CRA, que tous les révolutionnaires nationalistes rejoignent le CRA et que le peuple adopte le CRA. Et là, on aura la solution. Monsieur Rahmani, depuis que vous avez annoncé donc, le CRA à partir du 1er novembre, juste après, il y a eu aussi des... Je ne sais pas comment je vais les qualifier, de fantoches, de menteurs, qui veulent aussi lancer un groupe comme... Non, العصبة هو الاحتمال الكبير أن العصبة الاستعمارية المسلطة على الجزائر حركت الأذناب نتاعها في الخارج باش يخلقوا دي سيارة أخرين ولا سيارة واحدة أخر هكذا. وديفيزي. فوالا قالوا ضاعت المعزة بين الشياح كما يقولوا تاعنا. دونك هذه لا المهم ما عرفوش يخيروا شكون يستعملوا، خيروا ناس احتمال كبير يكون عندهم عته عقلي. لكن احنا السيارة راح يكون واضح في البيانات نتاعو، واضح في التحركات نتاعو، واضح كذلك في استقطاب الكفاءات. Des questions? Monsieur Rahmani, donc voilà les questions qui se répètent et. Donc nous le live تاع اليوم. Donc je vais insister sur 3 points. Premier point, félicitations للمحامين وان شاء الله التعبئه تاعهم ما تحبش وانهم ينظموا لنا لجان وطنيه من محامين، لجنه وطنيه شامله ولجان ولائيه شامله تقوم بتأطير الشارع والتوجيه نتاعو توافقيا مع الحركات الطلابيه مع الحركات النقابيه، لكن ما يخليوش الخبثاء ولي زونسيان افران ارندي واللي يعرفوهم باللي بونديه يدخلوا في وسطهم. لو دوزيام بوان، لازم الشعب يساند لي سانديكا اللي عنده لا غريف جينيرال. لا غريف جينيرال سي اون فورم تاع تصعيد. لو تروازيام بوان، ماذا بيا نقول للشعب الجزائري لا ديكلاراسيون تاع بوتين كونسيرنو الوضع في الجزائر تعتبر صفعة لبن صالح، تعتبر صفعة لبن صالح، تعتبر صفعة لبن صالح والنظام اللي يمثلوا بن صالح. الناس اللي تعاود تقرا لا ديكلاراسيون تاع بوتين concernant la situation en Algérie vont comprendre que la Russie a adopté une position qui est excellente pour le peuple révolté. Monsieur Rahmani, je voulais aussi dire que la Tunisie, suite à l'investiture de leur président, n'ont pas invité l'Algérie. Donc, ça prouve qu'ils ne considèrent pas le gouvernement algérien. الرئيس الجديد تاع تونس قالها، قال أنا ما نروحش لبلاد فيها قيادة غير شرعية. والجزائر وما ننساوش حاجة، الرئيس الجديد التونسي إنسان كونستيتيسيوناليست، يعني خبير في الدساتير وفي السياسة القانونية الدستورية. دونك هو على باله باللي المنظومة اللي حاكمة الجزائر منظومة غير شرعية، ولا كان راح لها السيد هذا سيك راهو تحت ضغوطات كبيرة
من طرف الطغمة المتحكمة في الجزائر، لكن هو أعلنها، ومحال واحد كيما هذا للانتخاب نتاعو جاء على اعتاق الشعب دون جهاز حزبي سياسي، معناتها هذا الشعب احتضنه، محال يرجع في الراي نتاعو. Ah oui, l'Algérie n'était pas présente, donc ça y est, c'est clair et net. Moi, il a pris une bonne position. l'Algérie elle est dirigée par une bande de brigands. لازم الشعب يفهم حاليا منذ 9 جويلية سقط الدستور المدرح نتاع بوتفليقه، سقطت الدوله، البوليسيه ميليشيات، الدرك ميليشيات، هادو اللي حاكمينكم مجموعه بونديه دي بيرات قراصنه اختطفوا الحكم، قراصنه بأتم معنى الكلمه. هذه المنظومه صغيره ما قدروش، لانه الشعب غير منظم، الشعب ما عندوش قيادات، الشعب ما خرجش قيادات، الشعب ما قدرش يتهيكل. قلنا لهم احتلوا البلديات ديوا الحكم، تحبوا تطبقوا الماده 7 احتلوا البلديات، لكن ما تسناوهاش بكل قاطو مقروض او اللهم ما تشمروش بونوري ريان. Il y a un commentaire d'un monsieur Nabil Khalid qui vous dit « Je vous ai pris pour un sage et un historien. Hélas, vous niez la véracité concernant le Maroc et l'Algérie, sachant que un est millénaire, l'autre pseudo-quinquagénaire. Si vous êtes un sage et intègre. » Qu'est-ce que c'est quoi ce commentaire? C'est quoi le Maroc? Ou شكون millénaire ou شكون Il a insisté sur le nier la véracité concernant le Maroc et l'Algérie. Mais on ne parle pas du Maroc là en ce moment. Il y a personne qui parle du Maroc. On parle de l'Algérie. On a assez de problèmes à résoudre en Algérie pour s'intéresser à quiconque. C'est un commentaire pour moi qui est nul et non avenu. D'ailleurs, il est incompréhensible. Voilà, juste pour leur dire qu'on lit les commentaires mais qu'on n'arrive pas à tout. كان واحد قال لك سيدي الرحمن ما هي نصائحك لحراك الطلبة وكيفية التصعيد من قبلهم؟ أن الطلبة يتنظموا في كل جامعة، يخلقوا لجنة، واللجان في كل الجامعات عبر التراب الوطني والمعاهد يصوتوا على لجنة وطنية تمثل الطلبة كقوة سياسية وطنية ناهضة وهي مستقبل الجزائر. الدور الثاني تاع الطلبة انهم ينتشروا في اقطار الجزائر ويفهموا الشعب اللي مازال ماهوش فاهم وش هي المخاطر وش هي الاوضاع، لأن الطلبة هما الضوء نتاع الشعب الجزائري، هما مستقبل الشعب الجزائري. الطالب هذا هو الطبيب تاع غدوه، هو الانجينير تاع غدوه، هو الاداري تاع غدوه، هو السياسي تاع غدوه، هو الدبلوماسي تاع غدوه، هو الخبير تاع غدوه. دونك هو الجزائر. كون يقولوا لي في اي دوله فاش تحصرها، نحصرها في الجامعات نتاعها والمنظومه التربويه تاعها، لانه مستقبلها في ابنائها، وابنائها المنبع نتاعهم هي المنظومه التربويه والجامعات على راسها. Monsieur Rahman, il y a des slogans pour demain. اسقاط الاستعمار، اسقاط الاستعمار، اسقاط الاستعمار، لا خيار، لا خيار، كفاءات وطنيه ولا خيار الا الثوره والقياده السياسيه. Justement, il y en a qui disent que si c'est possible de faire les slogans en anglais, ils donnent l'initiative parce que pour être plus. خليوها للطلبه، خليو الابداع الطلابي نتاعنا يديروا دي سلوغون اونغلي، يديروهم بالشنويه، بالكوريه، بالهنديه، خليو الابداع للطلبه، خليو الابداع للطلبه. On a fait le tour. واش راه نقول لكم، اتمنى تنجح حقيقه هذه الثوره، نتمنوها تكون مباركه وتكون بادرة خير، والتفاؤل تاعي كبير، لانه لما شفت الشعارات اللي قاموا بها المحامين اليوم يعني الواحد يطلع له المورال. enfin
سلك من أسلاك العدالة في الجزائر تاخذ المجرى الحقيقي للثورة الشعبية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.